السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا حددنا نقطة صباحا وبدأت الناس تتوجه، وفعلا كان في ناس على الأرض وكان في مشرفين، وحتى كان في جزء من لجنة الإعلام، طبعا حسب الطريق، يعني كل مين بيطلع من مكانه. لكن اللي صار بكل صراحة الناس دريت، يعني عفوا الجندرمة دريت بمكان الناس واخذتهم. الجندرمة حاليا اخذتهم. الهدف من انه شالوا الناس من هاي النقطة انه ممنوع تتوجه على الحدود البلغارية. انا راح احكيها بالمشرمحي، ممنوع تتوجه على الحدود البلغارية، يعني شبه رسائل انه ممنوع تتوجه على الحدود البلغارية. نحن كان فعلا هدفنا الحدود البلغارية، لكن بما انه الامر صار بهاي الطريقة، حاليا نحن العمل مستمر، وما راح نأجل يوم ويومين وثلاثة. الليلة راح يكون في نقطة على الحدود اليونانية. الحدود اليونانية هي مغضوض الطرف من طرف، اللي فهمتوا عليه انتو. انا بظن الكل فهمني، ما في داعي احكي بالألم نشرح. بتمنى من الكل انه تكونوا ايد وحدة يا جماعة. والله العظيم نحن ما عملنا هذا الموضوع لحتى ناخذ شيء لجيبتنا، مثل ما عم تتوجه لنا تهم، مثل ما عم بيجينا افتراءات. ولا اتحدى اي انسان يثبت انه كان في هذا الكلام. الناس ترمي اتهامات لكن ما في دليل. نحن ناس عندنا وعي، ناس مثقفين وعندنا وعي. عندما ترمي اتهام يجب ان تصدر امام الناس الدليل، ولكن لا يوجد دليل. بكل صراحة لا يوجد دليل، لا يوجد دليل ابدا. اللي بيطلبوا منكم، واول شيء بدك اعتذر من الناس اللي طلعت، وصدقا يعني نحن كنا حريصين على هالنقطة، بس مع الاسف يعني هاي دولة قانون، نحن ما لنا ضد القانون. الدولة التركية كتر الله خيرها، وبرجع بقولها مرة ثانية، لحد هاللحظة عم تتساهل. ليش عم تتساهل؟ لانه بتعرف انه السوري هون ما بيكن اي عداوة للدولة التركية. نحن طلعنا من اجل العنصرية ولاجل تحسين اوضاع المعيشية للناس. الاوضاع المعيشية للناس صفر معدوم الناس. يعني هاي من الاخر النقطة راح تحدد اليوم، وبتمنى من الكل بتمنى من اخواتنا كلياتنا تكون ايد وحدة. واللي بيقلك اطلب فيديو واطلب تصوير، يا اخي تفضل طلع انت صور للناس، ما حدا مجبور يصور لك. الاعلام بيجي والمنظمات بتيجي وقت بتكون على نقطة حدودية، ما بتكون بقلب البلد. انا بتمنى هاي النقطة تنفهم كثير، لانه والله العظيم تعبنا، يعني تعبنا لحتى نحاول نأمن العالم. ما طلعنا بهاي الفكرة لحتى ننشهر، ولا حتى نجمع لايكات، ولا حتى نحط بجيبتنا مصاري. لو بدنا نجيب مصاري في عنا 1000 طريقة نجيب مصاري، لكن المصاري الحرام ما بنحطها بتحت رجل نحش السامعين. اهم نقطة الان يا شباب، اللي طلع وله قدرة يكفي او ينتظر لحتى ما نحدد النقطة اللي جاي. اما اكثر من هيك والله العظيم نحن ما عاد فينا بصراحة. ولو بيضل شخص واحد بقافلة النور رح نقول لكم اياه، نحن مستمرين. والله يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.